الله وبركاته. انا لسه بتابع قناه ايمن في القصر. لا بصوا، انا عارف ان انا اتاخرت عليكم جدا عشان ينزل الفيديو ده. بس انا والله بعتذر لكم جدا عشان انتوا عارفين الدراسه اللي في ايام الدراسه، انا مش معرفتش انزل لكم فيديوهات. وكمان الاجازه ما عرفتش برضه انزل فيها فيديوهات عشان كان عندي دروس، برضه كان بيدوني دروس. فعشان كده انا لسه فاضي الايام دي بالظبط. فعشان كده بدات انزل لكم، هبدا انزل لكم فيديوهات وهنتظم ان شاء الله. يعني ممكن تلاقي الفيديو يوم خميس مثلا، يوم جمعه، يعني في كل اسبوع ماشي. هحاول وكمان ممكن احاول اديكم فيديوهين في الاسبوع. ممكن ممكن لا، بس ان شاء الله يعني همتعكم معايا في الفيديوهات. وانا كمان اغير النيو لوك بتاعي مثلا زي اي شخص. قلت بدل ما نتكلم عن الحيوانات وكده، وانتوا شكلكم زهقتوا من الكلام عن الحيوانات صح؟ حبيت ان انا اعمل زي مواجهه مثلا، نمس وافعى كبر مثلا، هجيب اسد واسد، اصطياد حيوانات بتصطاد، حاجات زي كده فاهمين. فحبيت ان انا اديها لكم في الفيديو ده، يعني حبيت ان الحاجه دي هتبسطكم جدا، وانا قلت انها هتبسطكم جدا. فعشان كده حبيت ان انا انزلها لكم في الفيديو ده. بصوا، قبل ما نخش في الفلوج، عايزكم تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه، واللي عمل سبسكرايب ما تنساش تفعل زر الجرس ماشي. وعايزكم تعملوا لايك وتفجروا الفيديو ده لغايه اعلى اعلى لايكات. وكمان انا بشكركم جدا ان انتوا وصلتوني الفيديو بتاع الصقر ال1000 مشاهده، والله شكرا جدا ليكم. وكمان انا قربت اوصل لل100، فاضل لي 25 بس. 25 ايه، 15 بس. 15 شخص عشان اوصل لل100. خش اشتركوا بسرعه عشان اوصل لل100 بقى، يلا. يلا اللي مشتركش ينزل يشترك، الزرار ما بيعضش. يلا يلا نخش الفيديو. زي ما انتوا عارفين ان الثعبان الكبرى ثعبان سام جدا، و... وليه سمية عالية جدا، وسم عصبي، وسم شديد في مصر بالذات وفي العالم كله. بس في ثعابين اكتر سمية من الثعبان الكبرى. احنا النهارده هنعمل لقاء بين الثعبان الكبرى والنمس. بصوا، هو النمس ممكن يتفوق شوية عن الثعبان الكبرى. ليه؟ لان الثعبان الكبرى النمس ليه زي مضاد للسم بتاعي، يعني ممكن يعرف يعمل مضاد للسم لجرعات بسيطة منه جدا ماشي. زي ما انتم شايفين ان النمس بيستعد، وطول النمس مثلا كده 30 سنتي، 30 انش، مش في الحدود ده كده ماشي. الثعبان الكبرى عضته لما يجي يهاجم ما بيعض زي ما هو بيفترس، بيعض عضة طويلة. زي ما انتم شايفين اهو في الفيديو بيفترس، بيهجم بسرعه، ما بيعضش عضه طويله. العضه الطويله دي بيحقن فيها اكبر كميه سم، اما العضه البسيطه دي بيحقن فيها كميه سم ايه، بسيطه جدا. وزي ما انتم عارفين ان النمس سريع جدا، نشيط جدا، ليه مضاد للسيف. فانا بقول ممكن النمس انه يكسب في المعركه دي، انه في افضليه ليه كتير ماشي. انا دلوقتي برضو بتفرج على الفيديو معاكم عشان نعرف مع بعض ايه اللي هيحصل في الفيديو ماشي. زي ما انتم عارفين ان الهجمات ورا بعض وحلوه كويسه جدا الهجمات. الكوبرا بتتربص ليه. وزي ما انتم عارفين ان في انواع كوبرا بتبخ السم وانواع كوبرا ما بتبخش السم. ودي كوبرا شكلها هنديه مش مصريه. زي ما انتم شايفين ان الكوبرا ليها زي تشريعه ديت بتفتح العظم بتاعها عشان تخوف، تبقى انها اكبر قدام العدو بتاعها عشان تخوفه. لكن النمس ان هو ده متعود على الحركات دي وهو عادي بالنسبه لها. بس ان شاء الله يعني هنشوف المعركه، وهتكون معركه ان شاء الله شريفه يعني. يلا. زي ما انتم شايفين اهو الانياب بتاعتها انياب طويله جدا، يا سبحان الله. والانياب دي على فكره هي بتطلعها وممكن ما تطلعهاش حسب ما هي عايزه، هي بتبقى متحكمه فيها. بص، هي افرزت دلوقتي، لو افرزت السم فيه. بس النمس ليه قدره مراوغه عاليه جدا، وانياب عاليه جدا، ورشاقه عاليه جدا. فهو بصراحه انا حاسس انه ممكن هو اللي يكسب ماشي. فالنمس كائن فظيع بصراحه يعني. ما احنا شايفين زي ما هو هاجم كده، ولو انتوا لاحظتوا ان كان التعبان كان هيعض من جزء الفك العلوي بتاعه. وعلى فكره الكوبرا البخاخ ما بتموتش لو السم بتاعها جه في العين، ممكن تصيب بالعمى فقط. بس وهو العمى بصراحه يعني هو مش حاجه بسيطه وحاجه قويه جدا يعني. هو بس لو النمس لو عرف يمسك دماغ الكوبرا، هو خلاص كده مسك اضعف حته في جسم الكوبرا ونقطه ضعفها.
بس هو مسكها، وانتصار للنمس رهيب جدا. النمس في ثانية ولحظة اصطادها. زي ما انت قلت لكم ان النمس هو الارشق واحسن بكتير من زي الكوبرا. هو مش هيسيبها غير لما تطلع اخر نفس فيها خلاص.